السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا في وصفة من وصفات ماما الغالية. اليوم وعدكم باللي نجيب لكم كل أسرار مطبخ وصفات ماما. اليوم جبت لكم وصفة ال flan اللي رافقنا طيلة شهر رمضان، ال flan ناجح. بسم الله نبدأ في المكونات. 125 غرام زبدة، حبة بيض، نصف كاس سكر، نصف كيس خميرة كيميائية، قرصة ملح، la vanille، زوج كيسان فرينة. كاينة فرينة اللي تشرب، كاين فرينة اللي ما تشربش. جربوه، سهل سهل بزاف وبنين. 125 غرام زبدة، نحط الزبدة، نصف كاس سكر، حبة بيض، ونحركهم حتى يذوب السكر. نحطو la vanille، نبداو نحطو في الفرينة. نضيفو الملح والخميرة الكيميائية. نبداو نديرو في الفرينة بالعقل. كاينه فرينه اللي تشرب، كاينه فرينه اللي ما تشربش. نستعمل زوج كيسان فرينه وربع. وكنا نغطوها بكيس بلاستيكي ونخلوها ترتاح حتى تسهل لنا الخدمة. نخلوها ترتاح حوالي ربع ساعة. بعد ما ارتاحت العجينة تاعي نخبزها في هذه الصينية، وانتم ديروا الصينية اللي عندكم. سقمنا الأطراف تاعها نثقبها ونخليها ترتاح في الثلاجة. ما درنا العجينة تاعنا طيب، نبداو نخدمو. بعد ما درنا العجينة تاعنا طيب على درجة 180، نبداو نخدمو في ال flan تاعنا. 2 لترات حليب، علبة flan caramel، كاس وربع سكر بما يعادل 250، كاس مايزينا بما يعادل 100 غرام. نقسمو 2 لترات تاعنا تاع حليب، لتر نديرو فيها مايزينا ونخلطو. نخلطو المايزينا تاعنا مليح. كمية تاعنا تاع السكر نحطوها داخل الريتة تاع الحليب ونخلوها طيب لنا. نبقاو نحركو في الحليب حتى يطيب. نحطو الحليب الساخن تاعنا فوق الحليب تاعنا تاع المايزينا. نبقاو نحركو فيه، نعاودو نرجعوه فوق النار ونحطو فوق ال flan. نحطو ال flan تاع الحليب باش يجيني flan عالي كيما تشروه من برا. نبقاو نخلطو حتى نتحصلوا على هذه الفقاعات. قال لنا الخليط. هذه هي العجينة تاع ال flan بعد ما طابت. كمية خدمنا بها هذه الصينية وهذو الحبات. نجيبو ال flan تاعنا ونفرغوه فوق العجينة. للتزيين نحتاج هذه الكراميل. هذا هو ال flan تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا طبقة تاع العجينة سمك رقيق. شوفوا طبقة تاع ال flan جات الله يبارك، flan جات عالية بزاف. شوفوا هذا ال flan بنين بزاف، هاو بنين. وهذوك اللي درناهم في les moules صغار، شوفوا كيف جاو تنحاو بكل سهولة. جا بنين، جا يشهي. بصحتكم، صحة رمضانكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة ودعمنا باللايك.